السلام عليكم أصدقائي التلاميذ والتلميذات، كنتمنى تكونوا على خير. غادي نكملو إن شاء الله السلسلة ديال لي زيكزارسيس ديالنا ديال الشابيتر ديال الفاكتوراسيون أو ما يعرف عليه بلي زوبيراسيون دو فونت اي داشا. وصلنا لآخر اكزرسيس اللي هو الاكزرسيس 10. نخدمو إن شاء الله أونصومبل نكملو. L'exercice 10 كيقول l'entreprise Chouaib de Safi a enregistré au cours de la première quinzaine du mois de mai 2003 les opérations suivantes: le 2-5, le 3-5, le 5-5, le 8 mai, le 10 mai, le 12 mai et le 15 mai. هادو واحد l'ensemble ديال les opérations درتهم هاد الشركة. السؤال قالك enregistrer les opérations ci-dessus au journal de l'entreprise Chouaib. إذا غنديرو ليهم الكونطابيلتي ديال هاد les opérations. أول opération كانت عندنا في le 2 mai. Le 2 mai, reçu de l'entreprise Jouhari de Casablanca la facture numéro relative à l'achat d'une machine à écrire. 3500 dirhams, TVA 20%, règlement par chèque bancaire. جانا من عند لونتربريز جوهري ديال كازابلانكا واحد الفاكتور نمرة 16 ديال واحد لاشا دون ماشين ا ايكرير، يعني حنا شرينا من عندهم واحد الماشين ا ايكرير، شريناها 3500 درهم، التافية ديالها 20%، وخلصناها بار شيك يعني بار بنك. اذا هذيك لاشا اللي شرينا هاد الماشين ا ايكرير سي اون ايموبيليزاسيون ماشي شارج. غادي نشوفو في ماتيريال دو بيرو 2352 غادي تكون معاها التافية ريكوبيرابل 3455 سير ايموبيليزاسيون، و خلصنا هاد المونطون هذا بار بنك 5141. عندنا هنا ماتيريال دو بيرو، عندنا état TVA récupérable sur IMO، وعندنا هنايا بنك. هاد لوبيراسيون كانت في لو 2/5. المونطون ديال الماتيريال دو بيرو هو 3500. ها هي هادي اور تاكس، نديرو هنا 3500. 20% ديال 3500 هي 3500 فوا 0,20 اللي هي 700. إذا لا بنك غادي نخلصو 3500 بلس 700 اللي هي 4200. ندوزو لوبيراسيون الثانية. لو 3 ماي adressé à l'entreprise Tazi de Safi des marchandises. Facture numéro V69, montant brut 13700, remise 8%, l'escompte 1%, TVA 20%, règlement par chèque bancaire. Adressé à l'entreprise Tazi de Safi. يعني حنا اللي صيفطنا لهم des marchandises. واحد السلعة فاكتور numéro V69، المونطون بروت ديالها 13700، فيها واحد الرميز ديال 8% وواحد لاسكونط ديال 1%. نصاوبو لا فاكتور. عندنا البروت هو 13700، بروت 13700. الرميز فيها 8%، يعني غنشدو 13700 مضروبة 0.08 هي 8%. النت كوميرسيال نت كوميرسيال كيساوي
13,700 ناقص 1096 غادي يعطينا 12,604. من بعد عندنا ليسكونت 1%. نشدو هاد 12,604 نضربوها في 0,01 هي 1%، هي 126.04. عندنا النت فينونسيي هو 12,604 ناقص 126.04 هو 12,477.96. الحمد لله. التافهية عندنا 20%، غادي نديرو هنا التافهية 20% ديال 12,477 نضربوها في 0,2 هي 20%. هذه هي التافهية. إذا التدسي عندنا نت فينونسيي زائد تافهية كيساوي 14,973.55. هاد لوبيراسيون عندنا لو 3 ماي. هادي واحد لوبيراسيون ديال الفونت. إذا درنا فونت دو مارشانديز. دايما فونت دو مارشانديز كتكون في الكريدي إلا كانت شي انولاسيون. فونت دو مارشانديز مع 44.55 تافهية فاكتوري. هادي فونت دو مارشانديز هادي إيتا تافهية فاكتوري عندنا واحد ديسكونت لي اكورديناه ها هو. اذا حنا اللي غادي نتحملوه 6386. وعندنا هنايا بنك حيت الفلوس تخلصنا بار بنك 51 هنايا بنك هنا اسكونت اكوردي. نبداو بالفونت دو مارشانديز ولا نبداو بلاسكونت. لاسكونت عندنا هو 126.04. عندنا التافهية 2495.59. الفونت دو مارشانديز عندنا 12604 ولا بنك داكشي اللي غادي نتخلصو فيه هو 14973.55. إلا جمعنا الديبي غادي نلقاو 15,099.59 وإلا جمعنا كريدي غنلقاو 15,099.59. إذا هداك الشي صحيح. هادو لي نيميرو دو كونت. لوبيراسيون الجاية عندنا في لو 5 ماي. لو 5 ماي لو 5 ماي شنو كان عندنا ريغلي بار شيك بونكير لي زيليمون سويفون. خلصنا بار شيك بونكير هاد لي زيليمون سويفون، هاد المسائل الجاية. شنو خلصنا لابونمون انويل ا اون روفي دو كونطابيليتي، خلصنا واحد لاسيرونس مولتي ريسك، خلصنا الفينييت اوتو، خلصنا واحد لاموند بور ستاسيونمون انتردي.
يعني كلشي هادشي يخرج من لابونك. أول حاجة غادي نديرو هي عندنا واحد، هادي جوج، تلاتة، ربعة، والخامسة ديال لابونك. هنايا عندنا 51 41 بنك خرجوا منها الفلوس. أول حاجة ديالاش هاد abonnement annuel à une revue de comptabilité. دايرين لابونمون مع واحد بحال قلتي واحد جورنال كيصيفطوا لنا داك الجورنال ولا كنبوبليو فيه شي حاجه. اذا سي اون شارج، هادي غادي نمشيو لا كلاس 6 ونقلبوا عليها. الكونت ديالها هي 6141 6. documentation technique. من بعد عندنا assurance multi risque، نقلبو على assurance في لا كلاس 6. أول حاجة عندنا هي 6 كونت ديالها 6134 1 assurance multi risque. عندنا من بعد l'opération الثالثة vignette auto. هادي هي لا تاكس سور لي فييكول. الكونت ديالها 6 1 6 7 3 6 1 6 7 3 taxe sur les véhicules. وعندنا آخر أوبيراسيون amende pour stationnement interdit. هادي واحد بيناليتي. amende هي بيناليتي تكون شارج نون كورون. هادي 65 83. هذا هو الكونت ديالها. السمية ديالها هي pénalité et amende fiscale. دابا نديرو لي مونطون. أول أوبيراسيون عندنا 1150. لا دوزيام فيها 8200. لا تروازيام فيها 1500. كاتريام 400. التوتال ديالهم كلهم غادي نخلصوهم بار بونك 11250. ندوزو لوبيراسيون الرابعة. Le 8-5 encaissé 1300 dirhams d'intérêt des prêts par chèque bancaire. Le 8-5 شنو وقع؟ انكيسينا لي زانتيري ديال دي بري بار شيك بونكير. كنا عاطين واحد لانتيري لواحد الشخص ولا واحد الشركة وتخلصنا في لي زانتيري. هداك الشهر جاونا لي زانتيري 1300 درهم بار شيك بونكير، يعني لا بنك تاليمونتات. عندنا 51 41 بنك ندخلو ليها الفلوس. منين؟ من واحد البرودوي اللي هو فينونسي كيبدا ب 73 811 انتيري دي بري. انتيري دي بري شحال فيه؟ 1300 درهم. دخلت لنا في لابونك ندير لي زانتيري 1300 درهم. هذه هي لوبيراسيون. ندوزو لوبيراسيون الجاية. لو 10 ماي
reçu avis de débit de la banque concernant un prélèvement automatique de 2300 au titre du loyer commercial. جانا واحد لافي دو ديبي. لافي دو ديبي هي لا بنك كتعلمك كتقول لك راه تنقص لك قدا وقدا من الكونت ديالك، راه حنا قمنا بالاقتطاع ديال واحد المونطون ديال قدا وقدا. ولا في دو كريدي هو راه الكونت ديالك دازت فيه قدا وقدا. لا في دو ديبي كيعلموك بان شي حاجه تنقصات ليك، ولا في دو كريدي كيعلموك بان شي حاجه تزادت ليك. يعني هنايا افي دو ديبي يعني راه تنقصوا لنا شي فلوس ديالاش كونسيرنون ان بريليفمون اوتوماتيك 2300 او تيتر دو لويي كوميرسيال. غيكونوا كاريين شي محل والكرا ديالو هو 2300 درهم ومتفقين مع مولاه لان داكشي كيتقاطع من الكونط وكيمشي ليه هو الكونط ديالو. يعني لوبيراسيون هادي راه واحد لا شارج في لو 10 5 لو 10 5 جا داك لافي ديبي ديال داك الاقتطاع. الكونت ديال داك اللوكاسيون داك الكرا هو هذا 6131 لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. وعندنا الفلوس خرجوا من لا بنك يعني 51 41 بنك شحال المونطون عندنا 2300 هنا 2300. لوبيراسيون اللي جايه لو 12 5 12 شهر 5 comptabilité générale كتونجستري زوبيراسيون او جور لو جور. كل نهار كتونجستري داكشي اللي وقع في هذاك النهار. لو 12 ماي شنو وقع؟ قالوا لينا ريغلي بار شاك بانكير لي فري دو بارتيسيباسيون ا اون فوار اي اكسبوزيسيون 8700. خلصنا واحد 8700 درهم بار شاك باش نشاركو في واحد لافوار واحد المعرض. خلصنا 8700 درهم يعني الفلوس خرجات من الكونت ديالنا. هادي راه سيتون شارج. غنمشيو لا كلاس 6. لا كلاس 6 الكونت عندنا كيبدا 61 44 3 سميتو فوار اي اكسبوزيسيون. باش تتبعوا معايا دابا انا البلان كونطابل صعيبه شويه القضيه الا بغيت نديرو هنايا في ليكرون يبان ليكم. انا حاطو قدامي وكنقلب على لي كونط وكنكتبهم ليكم. نتوما فاش تكونوا خدامين هاد لي زيكزارسيس جبدوا البلان كونطابل وقلبوا على كل كونط قلبوا عليه بوحدو. فوار اكسبوزيسيون تمشيو لا كلاس 6 تقلبوا عليها غادي تلقاوها. خصكم تعلموا لوبيراسيون ملي تقال لكم لوبيراسيون تعرفوا اين كونط غادي تخدم. لوبيراسيون الاخرى لو 15 ماي نهبطو شويه باش تبان لكم هاد لوبيراسيون. لو 15 ماي شنو وقع لينا؟ لو 15 ماي صوب هذا فين نحطو هاد لوبيراسيون.
كنجمع ها هو reçu avis de crédit. ها هو avis de crédit هي الفلوس دخلوا لينا. avis de débit هي الفلوس نقصوا من الكونت ديالنا. reçu avis de crédit de la banque concernant 5300 de dividende. جاونا واحد 5300 درهم دازت للحساب ديالنا. ديالاش؟ ديال واحد ديفيدوند. شنو هما الديفيدوند؟ الديفيدوند ملي كتكون مشارك في واحد الشركة حتى نتايا اكسيونير، حتى نتا مساهم، ملي كيتسالى العام وكتحقق هذيك الشركة ارباح كيجيك واحد حتى نتا كيجيك واحد الربح على قد داكشي باش شاركتي، كيتسمى ديفيدوند. ها هو résultant de la détention des titres de participation dans une autre entreprise. هاد 5300 راه ديال دي ديفيدوند حيت مشاركين في واحد الشركة أخرى كأكسيونير. لا بنك غادي يدخلوا ليها الفلوس، غادي نديرو 51 41 بنك وهاد 5300 اللي جاتنا راه سي ان برودوي فينونسي، يعني خصنا نمشيو نقلبوه في 73. في البلان كونطابل بداو 73 وموراها 21 هو البلان اللي عندنا هنايا. ريفوني دي تيتر دو بارتيسيباسيون. شحال القيمة ديالو؟ 5300 درهم. وهنا عندنا 5300 درهم. هاد لوبيراسيون اللي قبل نسينا مدرناش فيها المونطون ديالها، 8700 درهم وهنا 8700 درهم. الاكزرسيس ديالنا كيما شفتو ساهلة، جاوبنا على السؤال اللي عطاونا ونرجستريو هادوك لي زوبيراسيون اللي دازو. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الاكزرسيس هذا والاكزرسيس اللي دازو قبل منه. الا كانوا عندكم شي اسئله انا راه الاشاره ما عليكم الا تصيفطوا ليا ميساج ولا في لي كومونتير، انا راه كنقراهم نتبعهم نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. الشابيتر ديال لي زوبيراسيون داشا اي دو فونت ساليناهم. الفيديوهات الجايه ان شاء الله غادي نخدموا لي زيفي دو كوميرس، لا كرياسيون ديالهم، لا سيركولاسيون، لانولاسيون، تو لي زوبيراسيون اللي متعلقين بلي زيفي دو كوميرس، الليتر دو شونج، البيا وورد، كلهم غادي نتراتيهم ان شاء الله. من هنا لذاك الوقت كنتمنى لكم النجاح والتوفيق. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.